والتباريك وفرش الفرش الكبير وضحوا الحمل المدوعل. عمنا الحاج ود عجبنا من سنين أيام جهلته ديما في دعوة صلاته بيسأل المولى السلامة وسترة الحال والكرامة. عمنا الحاج ود عجبنا في ليلة من ذات الليالي وفي زمن حظر التجول جه ضيف فوق راس 11 رحب الحاج به جدا فرشوله نزلوه كاسو للعشا ما تلقاله الرغيف ممحوق مقصر والبلد في حال معسر. عمنا الحاج في مبادئه وجبة الضيف زي فريضة هالصداقة بالعريضة وضيفه كيف يترك عشاه من دي زايد اختشاه جاته فكرة يمشي للفرن المجاور للجان العيش يشاور بس عشا الضيف يا جماعة ضيفي نازل له ساعة شاكلوه دفروه وجاتوا دورية الطوارئ ومسبايت في الحراس وناس جنوا للصباح ما عرفوا حاجة وين دروح وجاهم الخبر المؤكد ود عجبنا في الحراس ماشي محكمة الطوارئ. ناس وأولاد وبناته عرفوا حاله وبدري فاتوا محكمة الطوارئ. شافوا حالا ما هو لايق عمنا الحاج بجلاله
فوق حس الصوت يولول، فوق قفاه، فوق زنوده، فوق رجوله، مرة فوق في جدن حشايم، الصما قايل بطولا حتى كان نزلا هجايم. إلا لكن الليالي هي اللي بترخص كل غالي. حاكم الولد المنصب كتفه بالدبور مقصب، حاكم الولد المنصب كتفه بالدبور مقصب. انت يا حاج يا مخالف زول مخرف وعقله تالف، انت يا زول ما كداري زلة الناس في الطواري. اجلدوه وغرموه ونفذوا الحكم البهينه، شان يفتح تاني عينه. تسمع الصوت ليل وخاوية، فوق قفا الحاج صيحته داوية، وكل جلدة جبل مزلة، فوق ضمير الحاج وقلبه كل كرباج ألف علة. فجأة رفع الحاج عيونه، شاف بنات بلده بناته كلهن واقفات يعاينوا، دمعة في العين ترقرق ووجعة في الجوف تحرك، والحزن لين بغرق. ده النجوم الفي سماهن، ده الزمان الكان حماهن، كل صوت نازل عليه من شعاع الضوء عماهن. عمك الحاج دمعه سرف وسيله فوق الشناب وسرف، تم حكمه وراح بيوته، نفسه مكسورة وذليلة، وكيف ملاقاة الحليلة وصحوة الروح العليلة. في البيوت الجوا غادي، وعمك الحاج مع اعتيادي، وفوقه متلمين جماعته، والسكالي ضرب حزايني وقالوا ناداه المنادي. فارق الدنيا المدينة يقطع الزلة وسنينه فوق فراش حاج. واتعجبنا تسمع الزول قلبي وصي أكفل الحوش يا جماعة، طفوا أنوار الرتاين، ذاك حرس حظر التجول من بعيد لكم بعاين. يا زمن حظر التجول، يا زمن حظر التجول، يا زمن حظر التجول، يا زمن حظر التجول.